سلسلة الكتابات الغنوصية الجزء الثاني. عنوان: إنجيل توما. عنوان فرعي: هل ينتمي إنجيل توما إلى العهد الجديد؟ دراسة للدكتور ستيفن بويس. مقدمة: إنجيل توما هو الأكثر شهرة في الأوساط الأكاديمية المعاصرة بين أسفار أبوكريف العهد الجديد. كان هذا الإنجيل بين الوثائق التي تم اكتشافها في العام 1945 في نجع حمادي. إن مجموعة مخطوطات نجع حمادي تتكون من 13 مخطوطة قديمة تحتوي أكثر من 50 نصا أبوكريفيا أي منحولا. من بين أشهر النصوص نجد كلا من إنجيل توما وإنجيل فيلبس وإنجيل الحق. أما إنجيل توما فهو يحتوي على مجموعة من 114 قولا ليسوع. بعض هذه الأقوال مبهمة أي مشفرة وغامضة، وبعضها الآخر مشابه لأقوال يسوع في الأناجيل الأربعة الأصلية. إن آخر قول من هذا السفر هو الأسوأ سمعة من بين الأقوال 114، ويقرأ كالتالي: اقتباس: قال يسوع: لأن كل امرأة تجعل نفسها رجلا ستدخل ملكوت السماوات. نهاية الاقتباس. سوف نقوم لاحقا بدراسة هذا القول ضمن هذه الدراسة. إن المؤلف يقوم بالإشارة بشكل واضح إلى الفلسفة الغنوصية، ومن النادر ما يقوم بدفع القارئ إلى التركيز على خدمة يسوع وعمله. على ما يبدو أن تعليم هذا الإنجيل يدعو القراء إلى البحث وإيجاد الشرارة الإلهية في ذواتهم أي في داخلهم للوصول إلى المزيد من الاستنارة. إن هذه التعاليم هي هرطوقية بطبيعتها، وقد رفضتها كل الكنائس الأرثوذكسية تقريبا. يبتدئ الإنجيل بالكلمات التالية: اقتباس: هذه هي الأقوال السرية التي قالها يسوع الحي والتي دونها يهوذا توما التوأم. نهاية الاقتباس. يدعي المؤلف أنه ديديموس، والتي تترجم التوأم، والذي كان شاهد عيان على حياة وخدمة يسوع. يختلف العلماء حول تاريخ هذا السفر، لذلك نجد مجموعة واسعة من الآراء التي يقدمونها. تتراوح التواريخ المقدرة لهذه الكتابة بين 50 وحتى 250 ميلادية. يعتقد فالنتاسيس أن صعوبة تاريخ هذا السفر ترجع إلى أنه مجموعة من الأقوال أي لوجيا، دون أن تكون في إطار سرد، مما يفضي إلى إمكانية إضافة أقوال فردية بشكل تدريجي مع الوقت. يؤرخ فالنتاسيس إنجيل توما بين العامين 100 و110 ميلادي، مع احتوائه لبعض المواد التي قد تعود إلى القرن الأول، والتي يمكن أن يتم إرجاعها إلى الفترة الممتدة بين العامين 30 وحتى 60 ميلادية. أما جي آر بورتير فيؤرخ إنجيل توما إلى تاريخ متأخر، وهو 250 ميلادية. لقد وجدت أن الأدلة تتماشى بشكل أكبر بكثير مع التاريخ الذي أعطاه فالنتاسيس، أي من 100 وحتى 110 ميلادية أو بعده بقليل، وذلك مع الأخذ بعين الاعتبار أن بعض التقاليد قد تكون أقدم من ذلك بكثير. إن فكرة السرية أو الأشياء المخفية سوف تكون فكرة متكررة في هذا الإنجيل، إذ أن الكاتب يحاول أن يقوم بتقديم يسوع كما لو أنه رجل أرشد تلاميذه لكي يقوموا بإيجاد المعرفة المخفية داخلهم. ويبدو أن مفهوم الأقوال السرية المذكورة في المقدمة
يصل نفسه بالتصريح الذي أدلى به يهوذا ليس الإسخريوطي في يوحنا في الإصحاح 14 في الآية 22: اقتباس: يا سيد، ماذا حدث حتى إنك مزمع أن تظهر ذاتك لنا وليس للعالم؟ نهاية الاقتباس. يبدو أن مؤلف هذا السفر يقوم بربط كتاباته بإنجيل لوقا وكذلك بالسرد الإنجيلي الذي قدمه يوحنا أكثر من السردين الآخرين. إن هدفي في هذه المقالة هو اختبار 6 من أقوال توما ومقارنتها بالأناجيل الأربعة الأخرى. إضافة إلى ذلك، فإنني أهدف إلى تقييم أصالة الأسفار فيما يتعلق بقانونيتها.